Salam les bnat, j'espère que vous allez bien. جيتكم اليوم pour une toute nouvelle vidéo. في الفيديو تاع اليوم راح نرياليزيو ensemble هذا لو tuto. Donc وليت لكم après غيبه طويله. Donc pour celles اللي elles me suivent pas sur Instagram نخلي لكم انستغرام ديالي جست لتحت ونقول لكم بلي الحمد لله جا كلشي زيد بوليدي. جات اللي دوكا عنده دونك جات فتحي اللي عنده دوكا 50 يوم نورمالمون فوالا عنده واحد 50 جور هكذاك. اي دونك قلت سي بون خلاص عطيت له حقه مالقيك مازال صغيور مي قلت بون معليش دوكا سافا وعرفت شويه لا سيتوياسيون والحياه الجديده اون فادير تاع لا في دون مامون وقلت نبدا بان فيديو اللي راكم حابينها نتوما وعجبتكم دونك عجبكم هذا لو لوك ماشي هذا مي يشبه له شويه قلت علاش pour commencer ما نديرش اون فيديو ميك اب كيف وهاد لا فيديو vous allez voir بلي حنقرب فيها بزاف لا كاميرا باش نوري لكم ابوبري واش بون باش نوري لكم اكزاكتومون شي ابوبري واش راني ندير. دونك جيسبر فريمون كو لا فيديو هاديه تعجبكم نقول لكم اقعدوا معايا وما تروحوني اغوشني ادروات جيبوا عسا فو لا غيرنيوتي او ميم طون راكم تشوفوا في لا فيديو. بيزو. دونك الحاجه اللي بديت بها انايا سي بيان لا كريم هيدراتونت هذه كنت رطبت بها وجهي من قبل وخليت فادير لا بو ديالي تمتص هذا لو برودوي تطلع بيان اي تو. دونك ابري نبداو نستعملوا هذه لا باز تاع ديرماكول. هذه لا باز بزاف هايله غير كيما ديكوفريتها دونك وراتها لي اون كوبين ما دايوغ ليديا جو تو سالو و جو فو جور من نهار وليت نستعملها يعني on va dire tout ce qui est fond de teint anti cerne et tout انا avant ما كانوش يشدوا لي في لابو ديالي et je me disais علاش et pourtant j'en ندير une poudre et tout mais من نهار وليت نستعمل هذه كل حاجه تبدلت يشدوا très bien دونك تحسوا la peau ديالكم vraiment je sais pas comment vous expliquer mais تحسوها فلوتي شغل les pores ديالكم يتغلقوا كل حاجه تكون parfaite pour recevoir هذاك الفون دو تاع راكم رايحين تحطوه ولا لونتي سيرن. دونك ما نهضرش بزاف نبداو tout de suite. Ensuite on va passer للحواجب ديالنا. alors pour الحواجب ديالي انا باش نديرهم بهدايا. دونك سي ان جور دو جيل تاع ايفر بيوتي مكتوب فيه تاتو بون تبريم عليه مكتوب مصحح حواجب جل ثلاثي التأثير. هدايا يعني يغطي سوبر بيان سورتو كو انايا شبا اذاكم تشوفوا دونك نقرب لكم لهنا شويه باش تشوفوا بلي انا لي سورسيل ديالي فيهم فريمون ضرابي اي دونك بهدايا يغطيهم لي تري بيان. وشنو شويه صعيب يعني باش توالفوه باسكو ينشف تمتم سي ان جيل ينشف تمتم دونك لازم تكون يدكم خفيفه.
Donc دوكا on va passer directement le maquillage تاع les yeux ديالنا. دونك انا اليوم واش خيرت لكم بون جبت معايا لا باليت تاع هدى بيوتي سي اون كوبي سي با اون فري. دونك شنو رايحين نستعملو هاديه لا كولور دونك سي ان اورانجي. ensuite نستعملو معاها لو مارون ou le noir. Après ما كملنا les yeux on va attaquer directement le teint. Donc انا واش راح نستعمل هذوما لي دو فونتان. دونك كاين لو ميك اب فوريفر هذا الفلويد بزاف خفيف. دونك انا واش ندير نخلطو مع واحد ثقيل. دونك الزوج ملاح برك واحد ثقيل وواحد خفيف. دونك سي سكو جو فو كونساي. اذا عندكم ان فون دو تان ثقيل بزاف دونك كيما تاع هدى بيوتي جاي بزاف ثقيل. بون هدى بيوتي نهضر على لو فري جاي بزاف ثقيل. دونك جينيرالمون يخلطوا له نقدروا نخلطوا له باغ اكزومبل لو ماك يخرج ان ميلونج بارفي. دونك انا هنا عندي لو ميك اب فوريفر وعندي لو ميبلين هذا دريم ساتان ليكيد. انا لهنا جو بريفير ميو ندير نص ابري نروح نولي النص الاخر باش هكا ما ينشفليش لو فون دو تان باردون باش ما ينشفليش لو فون دو تان على لا بو ديالي. دونك فوالا اون فوا كملنا ما ابليكينا الفون دو تان شو البيمو باش يبانو. دونك هنا on va appliquer l'anti-cerne ديالنا. راح ندير l'anti-cerne ديالي تحت عينيا. دونك هاوريك l'anti-cerne اللي راح نستعملو سي تاع بورجوا لو هالتي ميكس. une fois que حطينا l'anti-cerne ديالنا و تابوتيناه بليبونج ديالنا هنا on va passer البيكينغ. دونك انا حنستعمل لا بودر تاع فلورمار هاديه. Ensuite, on va passer le contouring. Pour le contouring,
كونتورينغ انا مانيش راح نستعمل دونك شو باسي ديريكتومون لا بود مانيش راح نستعمل جel ولا هذوك لي ستيك دونك راح ندير ديريكتومون بلو برونزر دونك انا لهنا حنستعمل لا بتيت on va dire la petite palette هاديه تاع ميك اب فوريفر حنستعمل هذا لو بانسو pour le contouring. لو كونتورينغ ديالنا وبون انا ما نديرش لهنا باسكو جو تروف با بلي لازم دونك ندير جوست هنايا و النف ديالي دونك اون فوا كملنا لو كونتورينغ هنا جو باسي تاني العينيه. ensuite pour la partie inférieure واش راح نديرو نعاودو نحكمو اكزاكتومون لي ميم كولور اللي خديناهم من قبل دونك جو بريندر جو فير ان ميلونج ما بين المارون لورانج هدايا و شويه تاع نوار دونك اون فا لو فير انصامبل. كملنا درنا تحت عينينا دونك لهنا جو مسوي قلت لكم جي في ان تو بتي ميلونج ما بين لي تروا دونك او ديبي جو فولي فير لهنا ان بو دورانج ومن بعد هنا المارون بعد هنايا نكملها بنوار مي فان كونت جو فولي با ترو باسكو مانيش حندير ايلاينر مانيش راح ندير دي فوسير دونك جو مسوي دي نقعد فيها فسا سامبل فوالا. ensuite on va passer الماسكارا ديالنا هنا انا حنستعمل هدايا ستار راح نستعمل هذا تاع ايسونس فوالا وفيك قريب راح يخلص لي بون ما بقاش فيه بزاف دونك انا نستعمل هذا تاني كنت ما لقيتش هذا دونك شريت هكذا مي جو بريفير بيو لو نوار. الماسكارا ديالنا نفوتو نحيو هذه لا بودر هذه اللي راهي هنا بهذه لا بروس تاع ريال تكنيك. ensuite on va passer الفراجو دونك الفراجو انا حنستعمل هذا باردون سمحوا لي حنستعمل هذا تاع ايسونس بزاف هايل وماشي غالي هاولي. ensuite نروحو ليتاب اللي نموت عليها كامل جو بونس سي بيان لايلايتر دونك لايلايتر انا حنستعمل هذا تاع ميك اب فوريفر على باز هو نورمالمون سي ان فار يندار enfin سي ان فار يغيزي يندار هنايا دونك انا نستعملو اوتون كايلايتر وبزاف هاي دونك vous allez voir معايا. فوالا ان برانسيب كملنا كلش ما بقى غير لو روج ا ليفر ديالنا. بور لو روج ا ليفر انا جي شوازي باردون واحد هكذا تاع روج ا ليفر سي با ان ليكيد مات ولا و بون تاع ميك اب فوريفر توجور و جاي هكذا هاي لك لا كولور ديالو il est juste magnifique donc vous allez voir qui je vais le mettre qui
que je vais l'appliquer, vous allez voir. Bon, hada c'est le mat numéro 4, rouge artiste. Donc voilà, le look final. Le look bizarre. Mais bon, غلط. Donc voilà le look final. J'espère vraiment que عجبكم هذا le tuto. Même أنا نشوف j'ai essayé, je sais pas إذا حيعجبكم le résultat, mais en tout cas si بدلت شوية في l'éclairage ولعبت على اسكو نقرب و ça a été un peu dur, mais dites-moi إذا عجبتكم هكا la vidéo وإذا زدنا لكم des vidéos هكذا وين des vidéos هكا ميك اب et tout وين درنا vraiment نوريكم vraiment واش راني ندير. Donc voilà les بنات, je vous fais de gros bisous et je vous dis à la prochaine inchallah. Ciao ciao.